ده قدام. ايوه ايوه هدى. ايه الشياكه دي يا هدى؟ ايه الشياكه دي يا هدى؟ يا هدى قدامك هنا. ايوه حلو قوي ده. تاني يا هدى تاني. هنا يا هدى هنا. مش مهم مهم. طب وانا طيب. عايز اقول لها لف يا عم. عادي عادي لف كده عادي عادي. بس مفيش حاجه شدتني لغايه دلوقتي عشان اقول لها لف. مش حاجه شدتك؟ لا.